السلام عليكم ورحمة الله الإخوان متتبعي القناة ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم حول تحديث جهاز فيو فايندر بأحدث تحديث وإدخال قنوات الأقمار بالترددات الضعيفة والقوية. ترددات الأقمار حوالي 10 أقمار من الغرب إلى الشرق. تابعي الفيديو لمعرفة كيفية التحديث. أولا عندنا جهاز فيو فايندر متر، هذا هو الجهاز، لون ذهبي. اول حاجه كيلزمنا اننا خاصنا كلي يو اس بي. هذه كلي يو اس بي اشنو خاص يكون فيها؟ كما كتشوفوا انا عندي البيسي امام ديالي، جهاز حاسوب. كندخل البيسي كيكون عندي الكلي يو اس بي فيه جوج تحديثات. فيه هذا بوان بين اللي تيكون فيه بوان بين، هو التحديث الاخير فيرسيون 160. وهذا اللي فيه بوان يو دي اف في الاخر. بوان يو دي اف هو الميزاجور ديال القنوات بالترددات الضعيفة يعني الترددات الضعيفة والقوية. هاد جوج تحديثات غنخلي لكم في الوصف كيفاش تجبدوهم. كنجبدوهم اولا كنجبدو التحديث من الموقع الرسمي لي فيو فاندر، هو هذا كما كتشوفوا هنايا freesat.cn. هنا كندخلوا فين كاينه جي تي ميديا فيرميور. هنايا كما تشوفوا، اسمحوا لي، هنايا جي تي ميديا فيو فاندر هما. هنا كندخلوا حتى نجبدوا التحديث من الموقع، وانا نخلي لكم اللين ديال الموقع في اسفل، يعني في الشرح الفيديو. اذا كما كتشوفوا راه تيكون هنايا. اذا نكملوا الفيديو ديالنا. اول حاجه كيلزم اننا كناخذوا كلي يو اس بي. كناخذ يو اس بي هادي. كيكون جهاز الفيويت فاندر شاعل، تيكون فيه اوكا قناه. التحديث اللي جا في هذا اللي جا في هذا الجهاز هذا كما كتشوفوا هو غادي يبان لينا. كنمشيو انفورميشن. اخر تحديث كيبان لكم سوفت وير. اخر في 105.5.158. ما نديرو التحديث غادي تبدل هذيك 158 تولي 160. ما تبقاش مارس 11 مارس 2020 تولي شهر 10 20 تقريبا شهر اكتوبر كما غتشوفوا. اول حاجه كندخلوا الكلي يو اس بي في الجهاز ديالنا. كما كتشوفوا انا الكلي يو اس بي دخلت في الجهاز ديالنا. هيا كتشال بالاحمر. شنو كيلزمنا دابا؟ كنديرو موني وكنمشيو للوسط فين كاينه الاوتياج اوتي. وكنمشيو ميزاجور يو اس بي ميزا نيفو. غادي نلقاو هاد الكود هذا. ما مدخل انا في يو اس بي جوج كودات باش تعرف الميزاجور من القنوات. الكود هو ديال الميزاجور، هو اللي كنسبقو الاولاني. الا شفتوها نتوما بدلناه وبقينا بوان او يوزر دي بي او بوان يو دي بي في الاخر ديالو. هذا بوان يو دي بي ماشي هو الميزاجور، هذا الميزاجور ديال القنوات. حنا بغينا الميزاجور اللي فيه الكود يعني الكل. غنمشيو نديرو الديماراج. كما كتشوفوا نديرو الديماراج.
كيدوز تحويل ويعطينا وي او نو. كنديرو وي كما كتشوفوا راه مسيليكسيوني وي. كنتسناو انه التحديث كيدوز. كاين واحد 50 سكوند ولا دقيقة، حوالي دقيقة او اقل. اولا باش ما نساوش خاصنا نديرو التحديث ديال جي تي ميديا هو الاول، ما نسبقوش القنوات، حيت الا درنا سبق القنوات عاد درنا التحديث كيتمسح كلشي. لذلك ما نعاودوش خدمه جوج مرات، يعني نديرو التحديث هو الاول، عادا من بعد نديرو ادخال القنوات بالترددات ديالها. كما كتشوفوا ان الجهاز كيطفى وكيشعل، يعني لا خوف من انك درتي الميزاجور وخديتيها من الموقع الرسمي، ما تخافش انه يتبلونطا ولا يوقع له شي حاجه، يعني بالتجريب. اول جهاز دابا شعل. وباش تعرفوا انه داز الميزاجور كما قلنا كانت السوفت وير 158، غنشوفوا دابا شحال ولا فرنسيه. اختاروا اللغه هي الفرنسيه. مني نرجع المني ونمشيو اغراجي سيستم الاخير. نمشيو انفورميشن، عفوا اغراجي سيستم انفورماسيون. نلقاوها كيما لاحظتوا انها تبدلات. انا السوفت وير ما بقاش بوان 158 ولا 160 اكتوبر 22 اكتوبر 2020. هذا هو اخر تحديث ديال جي تي ميديا ب8 فاندر متر. غيبقى لينا تاني كما درنا التحديث، غادي يبقى لينا الاخوان حاجه اخرى اللي هي ادخال القنوات. هي كاينين في يو اس بي. كنمشيو نعاودو نرجع ليو اس بي، نديرو يو اس بي ميزا نيفو، نكليكيو على هذا الكود نبدلوها، تلقاو يوزر دي بي. هو كتبدل كيبان لنا فيه شي سميتو في 8 فاندر متر بوين يو اس دي بي. نديرو ديماراج، كليكيو على ديماراج. قنوات كيدخلوا بسهوله وبسرعه، ماشي بحال التحديث كما كتشوفوا. والجهاز كيشعل ويعاود يطفى، كيطفى ويعاود يشعل، عفوا. تسناو هما الاقمار دخلوا لينا كما كتشوفوا. مني نديرو اوكي الوسطانيه ونشوفوا. كنبداو بالنايل سات، اتلانتيك بيرد، طار، بلغاريا سات، يعني بالفريكونسات الترددات القويه والضعيفه فقط، يعني ما كنحتاجوش نديرو جميع القنوات. اوتيسات 3 سيريس، اوتيسات 3 غرب، هوت بيرد، استرا، اوتيسات 6 غرب، استرا 3 بدر، استرا عرب سات، ترك سات، اورو 6 نواليا سات الى اخره. تقريبا 10 الى 11 قمر، يعني الاقمار التي تحتاجونها. واللي قلب ولقى شي تحديث اخر يتاكد انه صالح للجهاز وما لي الا يقوم بالتحديث. كنشكركم على المتابعه ديالكم، ونتمنى انكم تشجعوني باعجاب ولايك وبارطاجي الفيديو. كنشكركم بزاف. الى فيديو اخر ان شاء الله. واي تساؤل وضعوا في لي كومونتير، انا مستعد ان شاء الله نجاوبكم. شكرا والى اللقاء.